ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux. Entraînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, nos deux mains restent soudées, et parfois soulevés, nos deux corps enlacés s'envolent. ما عندناش معناتها ارشيف مهم تاع الصبر اللي معناتها مثلا نتوالى معناتها كيفاش كان معناتها الشباب كيفاش كان يحارب كيفاش كان يهز السلاح كيفاش كان في وقت من الاوقات حبت معناتها فرنسا تعين قريبه انها بدات تصورنا وكانه الاستقلال تاع تونس صار معناتها بطرف معناتها نقاشات معاهدات وكذا ولكن نحن على الاقل حاجة مهمة حاجة بالحق تكون الثورة تو تحكي على تنجم تحكي على الثورة خاطر الثورة تخرج تيارات فكرية تخرج دي موفمون ارتستيك دي موفمون حاجة أنا بصراحة أول مرة نشوفها في تونس الحكاية دي اكسبرسيون ما غير لا عياط لا تكسير لا وحاجة حلوة في دي سكرين maneno yako kwa nguvu asema kwa tendo kwa shikia button shikia button فيلم ثورة الإدراج رضات ليلي شنو رأيك؟ في الحقيقة يعني أعجبت مانيش باش نحلل من ناحية يعني الإخراج والمسائل التقنية، ولكن الفكرة ومتابعة يعني مجموعة أهل الكهف اللي الحقيقة ما عندناش فكرة عليها كبيرة، عرفناها من خلال الصور في الحيوت متاع تونس العاصمة. كنا ديما نغزروا ونسائلوا زعما شكون الاولاد شكون لي جروب اللي قاعد يصور في لي فوتو هذوما الحلوين اللي يعبروا على يعني افكار فلسفيه وعلى يعني رؤيه ثقافيه، رؤيه ما بعد الثوره، وهي نجموا نعتبروها يعني وسيله اعلام يعني موازيه يستطيع بها الشاب بانه ينشر الفكر نتاعو. Je viens de voir ce film-là, Thawra Ghidraj, نقلت فيلم على الثورة, c'est sûr, femme des mises en scène et tout ça. Malheureusement, معناتها عادين deux inexpérimentés. Le film, ما تفهمش شنو وقت تشوف c'est du n'importe quoi. خسارة, c'est vraiment dommage ça. عمرها ما صارت. Les JCC, je donne beaucoup d'importance aux JCC. ناخذ كونجي spécialement, je passe toute une semaine في تونس من cinéma, mais ce n'est. دخلت بالذمة للفيلم هذا pour le voir. نلقى روحي دقيقتين نعديهم غادي، قلت الثالثه ما يسالش، الثالثه ثابته بالكش، ça ne ressemble pas. Des gens ما نعرفش وجوه ما ça ne ressemble pas. En plus c'est écrit en anglais pour dire quoi؟ pour dire quoi؟ حكايه العربي ما عرفش يحكيوا فيه بالعربي الداخل، يحكيوا بالسوري. انا شو اركيتكت نقرا في ارتيكل، نقرا في ارتيكل، يقرا في ارتيكل يحكي عليه الفنان ما عنده حتى علاقه بالفن، يحكي الفنان والصراع والضرب والجوجمه واللكحل وشنو الهم الازرق هذا.
séquences ne sont pas du tout synchronisées. Séquence هكا وسيكونس هكا. وين وزارة الثقافة اللي تختار في الافلام نتاعها؟ وين لجنة الفرس سامحني؟ فما افلام تستحق باش تتعدى هو يعديو فيهم باغا في ديزيسباس اخرين نحب نراهم هوني مش غادي نراو فيهم. سامحني فيلم ديجاج اون مي 1 اور فيلم ديجاج يخذي صادي وخذي بيبليسيتي وهو شنو في فيلم هذاك ديجاج سي ان ريكاب نتاع لي بروغرام تيليفزيون اللي يعديو فيهم اللي كل يوم نتفرجوا فيهم. شنو هو الحاجه الجديده اللي جابوا في ديجاج؟ اسكو فو بارتاجي مون افي؟ Bien sûr. Ça c'est mon avis. C'est un film à dormir debout, film dégage. Malheureusement. ريت شيء يبهر ناس برجوازية نساء باك جمال خوات الديامون في صباحهم العباد بالبابيون والسموكينغ الرجال هذوما البروبريتي الناس اللي تكسب الكوريات والزوايل وكل شيء قاعد تبان لعب صاحبي لعبنا خليه يقول زوز نوامر ولا 3 نوامر لكن عديت من زوز ولا 3 نوامر حسيت فرهدنا قاعدت في مخي الحكايه روحت لتونس شيء الصدف اخرين صاحبي مغروب هزني معه قصر سعيد نحكي لك في السبعينات مشيت معه قصر سعيد في شونط كورس في قصر سعيد قبل ما تخرج تجري المحسونيه يسيبوهم في تيران هكا في وسط جاردينات واحد يبداو يشوفوا وعندك الجيشي بحذاك تمشي تقص في الجيشي نهارتها يجريوا 14 زايده الجماعه تشوف الزوايل وانا حسبتهم نلقاهم 13 يا فلان قلت شبين 13 قال لي لا 14 قال لي وانا بالحق 13 رجال الجيشي قالوا شبين 13 يجريوا قالوا لا 14 اما الزايله الاخرى زادت ما خرجتش هكاك يجي دريج من زمان وخرجت زايله ضعيفه مسكينه تقوى كي عندي تو جات هكا وسط الزوايل وجات على تحت الحيط ولصقت كي عندي توا نمروها نمرو 9 وفي قصر سعيد ما تلعبش كيما في اوروبا كيما في فرنسا وقتها مازال ما دخلش عندنا اكثر شيء تياسي معناها تلعب 3 زوايا نهايتها دوبلي ويلزمك تشوف الجاي هنا هو هتزيد دينار وقتها كارتة دينار فيها تسويق بالليبر الفلوس القديمة زرقاء ومشيت للجيشي قلت له دينار على وقتها كان اكثر لعبه ب 300 فرنك ولا 400 فرنك حط لي دينار قلت له على نمرو 9 عطاني تذكره هكا زرقاء كي عندي توا حطيتها خرج وطلعنا للمدارج قعدنا نتفرجوا حطوهم هكا صفوهم وجا واحد فرد حسوا مش غالي ياسر عمل طف هو عمل طف والزوايا خرجت سي نمرو 9 هذايا اللي يقوى سبحان الله عمل درت خلاهم الناس كل الليل يهبط عليه يجي 50 متر بدا يجري يوقع ويجري ويقوع ويجري ويقوع حتى لين خلط هو خلطني ما شدوا حد شكون يلعب 9 قلت صاحبي قلت له لا عجبت قال لعب 9 قلت لعب 9 هبطت للجيشي يجي درجين ولا 4 ساعه ومن بعد خرجت في التابلو قداش عمل الفلوس شكون يلعب ولا واحد ربحنا به 97 دينار طون لو طون انا وقتها شريت 25000 ولا قداش وزير الثقافه القهاوي اللي فيهم الرهان زاد كانت بون تو تحسنت شويه الامور اما كانت من اخي القهاوي في تونس معناتها تبرنات حاجات معناتها خايبه هي ديجا تبرنا معناتها صورتها خايبه وزيد معناتها فيها الرهان تاع السيبات برشا ناس نعرفهم معناتها كانت تشتري مش تلعب هكاك لحد ولا تشتري فهمت يولي ما عادش يلعب يقول لك ما نجمش انا بسيفتي مش نمشي شادة صف في طبرنا مش نلعب شادة تيكي ولا شنو والناس تشوفني ولا جيراني ولا الناس اللي تخدم معايا وكل معناتها خيبت صورة سباق الخيل والرهان وكل. معناتها سي ان سوجي يعني اول مره انا بيرسونيلمون نشوفوا في انه نحكيو على لي كورس نتاع الحصونيه القمار على الحصونيه كيفاش
جاتني الفكره خاطر هذوما عباد نشوف فيهم كل يوم ونشوف فيهم نفس الغزره، نفس الكلام اللي يداول بيناتهم ارقام، مصطلحات معينه، كل يوم متغشين، كل يوم منرفزين، ومن بعد يباري حتى اللي يفرح بيناتهم ما يلزموش يوري اللي هو فرحان. عباد ما فهمتش، عباد ساكنه شبيهم، قلت شبيهم، علاش العباد هذوما هكايا. دونك قعدت نتفركس شنو هي الحكايه. لقيتو عباد تلعب في التيرسي، حاولت نعرف شنو هو التيرسي، ما حبيتش نكون مرشد اجتماعي ولا مرشد، حاولت بالكاميرا نتاعي جيست نوري هالفئه المعينه نتاع العباد هذوما.